السلام عليكم. غادي نوريك في هذا الفيديو كيفاش تقلب على offre d'emploi، يعني عرض عمل في مقاطعه نيو برونزويك. غندخلوا لواحد ال site وغنوريكم بالضبط فين غادي نتقلبوا. OK، غادي تدخل لجوجل، غادي تكتب gouvernement Nouveau-Brunswick بحال ما هكا، gouvernement du Nouveau-Brunswick. دير la recherche وغتدخل لهذا ال site الاول، هذا ال site الاول. OK، ملي تدخل لهذا ال site الاول bascule لتحت غتلقى immigration. ها هي هنا في كاينه immigration، cliquer عليها. ملي كتدخل l'immigration كتنزل لتحت وكتلقى هنايا événement de recrutement، événement de recrutement. هنا راه كاتبين عليها événement de recrutement virtuel nationaux et internationaux à venir. هاد ال site هذا راه فيه بزاف د المعلومات، ما فيهش غير هاد les événements، ممكن تستعملوه وتقراو كاع داكشي اللي فيه، راه فيه افاده بزاف. donc ندخلوا les événements. هنا من كتدخل les événements تيشرحوا لك شنو هما les événements ديال nationaux et internationaux، les missions ديالهم. وهنايا كتلقى مثلا les événements internationaux. من المفروض تيكون المغرب مثلا، هنايا كاينه المكسيك، هنا كاينه لندن Royaume-Uni، وهنا كاينه غلاسكو لندن Royaume-Uni. هنا هادو les événements internationaux. مثلا الناس اللي كيكونوا مثلا يبغيو يجيو المغرب كتكون هنايا مكتوبة في بلاصة المكسيك ولا لندن تكون مكتوبة Maroc، d'accord. هنايا وتيديروا لك هنايا مثلا بالنسبة مثلا المكسيك راه من 18 حتى ل 20 سبتمبر، مثلا لندن من 16 حتى ل 17 اكتوبر، مثلا غلاسكو من 17 حتى ل 24 اكتوبر. ce qui fait انت ك défiler هنا à droite، وهنايا كاينه s'inscrire. Supposons كاينه مكتوبة هنا Maroc، كت cliquer على s'inscrire وكتقيد وكيعيطوا لك باش دوز l'entretien. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا هاد la partie هادي. هنايا كاينه les événements nationaux، nationaux بمعنى اللي طارين هنا في كندا، وهادو مزيانين للناس اللي مثلا يجيو visa visiteur، d'accord، يقدروا يدوزوا هنا مباشره. مثلا كنتي هنا في كندا في واحد la période، جيتي visa visiteur وكاينين les événements nationaux تقدر تمشي دوز فيهم les entretiens. كاين هنايا في ادمونتون البرتا، تورونتو، وكاين في مونريال des événements nationaux حتى هي هنايا. هنا l'inscription s'ouvrira bientôt، هنا كذلك، وهنا في مونريال كاينه l'inscription déjà محلوله. Donc اللي كاينين هنا في كندا يقدروا يدفعوا لهاد les événements هادو. و les événements virtuels كيعنيو les événements اللي تيداروا en ligne، يعني تقدر تكون انت في المغرب، الا كان شي événement virtuel محلول كت inscriva فيه وكتقيد ال domaine ديالك وكتحط ال CV ديالك وداكشي، ولا عجبتيهم راه كيعيطوا لك، d'accord. Donc هذا هو ال site ديال نيو برونزويك. الا بغيتي تقلب على offre d'emploi راه كتهضر مباشرة مع l'employeur. OK، تبارك الله عليكم.